وقائلا: ما بال طرفك في السماء، فهل لك فيها ما يشابه طلعتي؟ فقلت: بها بدر وحسنك زانة، فحسبك تقوى الله في نص مهجتي. فراق لها قولي وخامرها الهوى، وملت على صدري تكفكف دمعتي. قلت: دعيني حيث كنت، لأنني أرى نبضات القلب روحي بلوعتي. فقالت: فتذكر الروح يا خير من هوى وخير محب، والمحبة منيتي. تمسك بآداب المحبة في الهوى، ولا تكن ممن مل حبي بفرقتي، لأنك في قلبي نجاة لغارق فكل حتى قبل يوم منيتي. وإنك ري في الحياة لظامئي، وأنت لروحي كالنعيم وجنتي. شعر راشد الزياني، إلقاء فويس أوفر زينة سليمان. تعال نعيش حبيبي يومين، نجدد تاني إحساسنا بحب جديد، كأننا لسه متقابلين.